بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم أخواتي الفاضلات بهذا الفيديو الذي ارتأيت أن أبدأ به إن شاء الله هذا الموسم الدراسي اللي راح نبدأ مراجعات قبل الدروس بحول الله، على الأقل درس أو درسين في كل أسبوع بحول الله قبل بداية السنة الدراسية الجديدة. الحقيقة الكثير من الأخوات طلبوا مني أني نصور لهم فيديو حفلة ابنتي، لكنني رأيت أنه هذا رأيي أنه الظروف لا تسمح بذلك، لا يمكننا أن نتجاهل مرض وآلام الناس. وبهذه المناسبة أنا أسأل الله عز وجل أنه يشفي ويعافي كل مرضانا، ونسأل السلامة لكل كل المرضى. إذن لكن اليوم راح نشارككم فيديو جميل، راح نستضيف فيه ابنتي، راح تشارك زملائها وأصدقائها من القناة في تجربتها بالتميز في نيل شهادة بالعلامة الكاملة. بداية مريم، أهلا وسهلا، رحبي بالمتابعين. أهلا وسهلا بكم زملائي متابعي قناة معلمتي، عيدكم مبارك. اليوم جئت أشارككم تجربتي في التميز والتألق والحصول على معدل 10 من 10. أهلا وسهلا مريم. أنا اليوم بحول الله سوف أطرح عليك أسئلة. هذه الأسئلة أنا أكيد أعرف أجوبتها بشكل جيد، لكن حابين ننفع بها زملائك الذين سوف ينتقلون لسنة 5 ابتدائي. بداية، كيف كانت سنة 5 ابتدائي؟ هل كانت سنة عادية، سلسة، بسيطة، صعبة، فيها الكثير من الضغوطات؟ كيف كانت؟ لا، بالعكس كانت هذه السنة مميزة، وكانت في منتهى السلاسة، لأنها نتيجة جهود سنوات ماضية. أحسنت. هي في الحقيقة سنة الخامسة ما هي إلا نتيجة جهود لسنوات ماضية، والحقيقة ما قالته مريم، يعني سنة 5 ابتدائي بالنسبة ليها كتلميذة أو لي كأم، يعني كانت سنة عادية جدا جدا، مثلها مثل سنة رابعة سنة 5. وانتم لاحظتوا أخواتي أنا كنت أنشر فيديوهات بشكل تقريبا يومي، أحيانا أنشر فيديوهين في اليوم، يعني كانت بالنسبة لي السنة عادية. فقط ربما الشهر الأخير هو اللي كثفنا فيه المراجعة، لأنه نتيجة اجتهاد ومطالعة تاع 5 سنوات. بداية قبل ما نوصل للشهادة حنحدثك كيف كنت تراجعين للاختبارات الفصلية. عادي جدا، كنت أراجع الدروس في أيامها، إلا في الأيام التي تكون الواجبات التي تكون فيها الواجبات كثيرة. كنت لا تراجعين؟ نعم، كنت أكتفي بإنجازها فقط لأن الوقت ضيق، وأيضا لكي لا تتراكم علي الواجبات. أحسنت. إذن المراجعة للدروس أبنائي لازم تكون من الأسبوع الأول، يعني من الأسبوع الأول تراجعوا، ما تخليوا الدرس اللي تعملوه راجعوه. أكيد الأيام اللي تكون عندكم فيها الواجبات راح تكتفيوا بالواجبات. وبما أنه هذا السنة أيضا راح نعملوا بنظام التفويج، يعني راهو عندكم وقت الحفظ والمراجعة فقط، ما تخليوش لا نترك الدروس تتراكم لكي لا يصعب حفظها. الآن بالنسبة لي راح نوصلوا نقطة مهمة كثير اللي يسألوني عليها والكثير من الأمهات، بالنسبة للوضعيات الإدماجية. كيف تميزتي والله كيف تمكنتي من البداية في كتابة الوضعيات الإدماجية؟ يعني الوضعية الإدماجية قبل التلميذ ما يبدأ يكتب وش كان يعمل ما قبل؟ المطالعة والقراءة شيء أساسي في تكوين مثلا وضعية إدماجية. أيضا الاطلاع على المواضيع من الإنترنت وتلخيصها. أحسنت، يعني من أفضل الأساليب هي التلخيص. لكن قبل ما نوصل للتلخيص، قبل ما نوصل نهائيا للتلخيص، التلميذ أخواتي الأمهات، التلميذ من سنة أولى لما يبدأ يقرأ، قبل من سنة أولى من تحضيره قبل ما يقرأ، راني نعود عليه أنه يحمل القصص المصورة ويطلع عليها، ثم لما يبدأ يقرأ نبدأ
نعطيه القصص أو الكتب الموجهة للطفل، وهي عادة نبداو بالقصص ونختاروا بعناية القصص اللي تكون فيها الألوان، فيها الخط كبير، ونبداو ويبدأ الطفل بالتدرج في المراجعة. أنا الآن حنشارككم بعض عادي جدا القصص اللي يقراوها جميع التلاميذ سواء في اللغة الفرنسية. هكذا نبدأ سواء لغة فرنسية أو عربية، القصص البسيطة السهلة، ثم مثلا قصص كما هذه راهي السلسلة، قصص الأنبياء من آدم إلى النبي محمد عليه الصلاة والسلام. هذه السلسلة جميلة جدا موجهة للأطفال، يعني قصص الأنبياء موجهة للأطفال. عندنا أيضا القصص العالمية، القصص العالمية اللي نعرفوها كلها راهي يعني بأثمان بسيطة جدا. فقط نعود الطفل منذ البداية، مش نخليه أنا ابني سنة 5 ونقول له ابدأ طالع، لا، المطالعة هذه تبدأ من التحضيري. أيضا هنا أخواتي حبيت نشارككم بسلسلة جميلة جدا. هذه السلسلة هي أعلام الجزائر. هذه السلسلة جميلة جدا، هذه راهي تخلي الطفل يقرأ، يثقف، يعرف تاريخ بلاده، ويعرف أيضا أعلام وأبطال وطنه، ويعرف أيضا تاريخنا بأسلوب بسيط موجه للطفل. هذه نتحدث على المطالعة. الآن نأتي لطريقة كتابة وضعية إدماجية. المعلم كيف كان يعلمكم طريقة كتابة وضعية إدماجية؟ أولا كما تعلمنا أن الوضعية الإدماجية هيكلة أو نسميه الشكل، وتتمثل هذه الهيكلة في مقدمة، عرض، وخاتمة. وأيضا علينا أن نحترم علامات الوقت، علينا أن نحترم عدد الأسطر، تسلسل الأفكار. ومن أين يأتينا تسلسل الأفكار؟ يأتينا من التعليم. أحسنتي، جيد. إذن المفيد وش هو؟ أنه الوضعية الإدماجية أخواتي، الحاجة اللي لازم تعرفوها أنه الوضعية الإدماجية وعلامتها في التصحيح سواء في الاختبارات ولا في الشهادة كيف تكون، هي مش 4 نقاط راح يحط له يا 4 نقاط يا يحط له 0، لا، راهي تجزأ. ومثل ما قالت احنا عندنا الوضعية الإدماجية عبارة عن الشكل هذا اللي لازم يحترمه التلميذ. قلنا انه المقدمة هي فكرة عامة ندخل بها للموضوع. الموضوع نتحدثوا فيه على الصلب ولا الأفكار، ولازم تكون متسلسلة. ومثل ما قالت مريم أنا كيف نجيب أفكار متسلسلة؟ بقراءة التعليم، ومثل ما يقال مريم فهم السؤال نصف الجواب. لما يفهم التلميذ مثلا السؤال بشكل جيد راح يفهم، انتم راح يحسن الإجابة. انتم هذه المرة كان الوضعية حول فضل المعلم، وهما تناولوا في الثلاثي الأول تناولتوا رسالة إلى المعلم. يعني التلميذ اللي ما يفهمش واش راح يجاوب، اللي ما يدرسش مليح التعليمة واش يمكن أن يجاوب؟ مثلا رسالة المعلم يتحدث عن المعلم وكيف تعود له جميلة. نعم. لكن المطلوب كان دور المعلم، يعني لازمني أنا لهنا نكتب حول دور المعلم محافظا على تسلسل الأفكار. قلت أنه كل جزئية من هذه الجزئيات عندها نقطة. أيضا شيء أساسي في الوضعية الإدماجية ما ذكرناش مريم، وهو تجنب الأخطاء الإملائية. وهذه سواء في الفرنسية أو اللغة العربية. الأخطاء الإملائية راهي تأثر كثيرا، ودائما نرجع لنفس النقطة، التلميذ كيف يتجنب هذه الأخطاء. نرجع للنقطة البداية، خلاص هي القراءة والمطالعة. نعم. القراءة والمطالعة هي المفتاح لكل شيء. بالقراءة التلميذ راح يكتسب مفردات، عبارات. نعم. يكتسب، يعرف كيف يكتب، يعود يعرف كل كلمة مثلا الهمزة والتاء وهذه الأمور يعود يعرف يكتبها من خلال ماذا؟ من خلال المطالعة.
الآن نصل للشهر الأخير من كيف كان المراجعة ولا بذل الجهد في الشهر ولا شهر ونصف الأخير قبل اجتياز امتحان الشهادة. كان الشهر الأخير مختلف عن باقي الأشهر لأنني ضاعفت فيه الجهود وركزت فيه أكثر. في المادتين اللغة العربية واللغة الفرنسية كنت أركز خاصة على الوضعيات الإدماجية. يعني تقريبا كتبنا في كل المحاور، ما كانش ربما محور، وكل محور بالعكس كل محور كتبنا فيه وضعيتين وثلاث وضعيات، هكذا يتدرب التلميذ، وبالتالي أي وضعية راح تكون في الامتحان راح يكون قادر انه يكتب. بالنسبة للرياضيات، في مادة الرياضيات ركزنا أنا وأمي على التمارين التي لم نركز عليها في القسم كثيرا. وبذلك فعلا كانت يعني أكثر شيء الحقيقة في الرياضيات أنه اعتمدنا بشكل كبير جدا. هذا أتحدث عن الشهر الأخير، لأنه أنا الفصول الحقيقة كانت تدرس تقريبا بمفردها، فقط كنت نساعدها في بعض الدروس، لأنه كانوا بعض الدروس صعبة مثلا مثل الكسور، مثل مساعدات، لكن اعتمادها على الدراسة كان تعتمد على نفسها. في الشهر والنصف الأخير اعتمدنا بشكل كبير جدا على النماذج وعلى بعض الجزئيات التي يمكن أنهم تناولوها في القسم بسرعة، وكان من بينها جزئية الكسور. نعم. الكسور يعني الحمد لله أنه راجعناها في البيت، لأنه هذيك الجزئية الخاصة بالكسور هي خاصة بالفصل الثالث في السنة الرابعة. نعم، هي ليست خاصة بالسنة خامسة، بل خاصة بالفصل الثالث من سنة رابعة، وراجعناها أيضا التحويلات التناسبية، كل هذه الأمور راجعناها كجزئيات، لكن الدروس كان المعلم قائم بواجبه والحمد لله. الآن بالنسبة لليوم، يوم الشهادة، كيف كان شعورك؟ كنت خايفة؟ قليلا، لكن كانت تنتابني سعادة كبيرة. وقلت لي، أتذكر أنك قلت لي هذا يومك واستمتعي بتجربتك. فعلا يعني أنا لاحظت عليها هكا قليلا من التوتر لما وصلنا المدرسة. قلت له هذه هي اللي لازم نفهموها أخواتي، تفهمها كل أم. أنا نقول لكم كأم، نعم كل أم وخصوصا اللي بنها ممتاز تحلم انه يجيب 10 ويكون متميز ويكرم لكن في النهاية هذه تجربتهم هما، خليهم هما يعيشوها باستمتاع، لانها راح تبقى لهم في ذاكرتهم، ولما ما يعيشوهاش بضغط راح دائما يتفكروها بسعادة. وهنا راح نقول لكم نقطة أساسية أخواتي، وهذه الرسالة نوجهها للأخوات اللي أبنائهم ممتازين. ليس كل تلميذ ممتاز يحصل على معدل 10، وهذا لا ينتقص منه أي شيء، ما ينقص منه ولا شيء. يمكن يتعثر، يمكن جزئية ما تناولهاش، يمكن وضعية إدماجية ما مرتش عليه، يمكن مثلا الضغط، هذاك تاع الضغط راح تجيب 10 لازم تجيب 10، في روحه هو حاسس بمسؤولية كأنه خايف، أو يجاوب خايف لو كان يغلط فيخطئ. مهم راهم رايحين للمتوسطة بزاد معرفي، وهذا هو الأساس، أني راح نبعث ابني للمتوسطة بقاعدة سليمة اللي يقدر يكمل بها في المتوسطة وفي الثانوية بحول الله، لأنه مرحلة الابتدائي هي الأساس اللي تنبني عليه بقية المراحل بحول الله. أخواتي الفاضلات، نتمنى فعلا أني نكون أنا وبنتي اليوم نفعناكم، كنا ضياف خفاف عليكم، نلتقي بحول الله. نبشركم أني هذه السنة بحول الله راح نكمل مع سنة خامسة، وبحول الله نفس واش كنت نعمل مع بنتي رايحة نعمله مع أبنائكم، باه نوصلوهم إن شاء الله ونديروا لهم قاعدة سليمة. مريم، واش تقولي للمتابعين؟ في أمان الله نلتقي. بأمان الله نلتقي إن شاء الله.